ظاهرة رجالي غريبة اسمها ظاهرة الحزام المطاطي، ودي خاصة بالرجال فقط. الظاهرة دي بتقول ايه؟ بتقول ان الراجل بعد ما بيعترف للمرأة بحبه بيبتعد عنها، زي ما بقول لكم كده بأمان. يلا نبدأ. يلا نبدأ. ظاهرة المحبة الذكرية زي ما سماها جون جراي بتقول إن الراجل بيحتاج فرصة لأنه ينسحب قبل ما يرجع تاني للمرأة بتاعته. يعني إيه؟ يعني الراجل بعد ما بيعترف للمرأة بحبه فجأة بيروح منسحب. ليه بقى؟ علشان الراجل بيحاول يشبع حاجته للاستقلال والحرية. والعملية دي يا ست الكل مش بمزاجه، دي عملية فطرية تماما. المهم الراجل بعد ما بينفصل شوية يرجع تاني يشبع حاجته من الحب والمودة، ودي بقى بتسمى دورة الحزام المطاطي. الراجل بيفضل يبعد زي الحزام المشدود علشان يحس بالحرية والاستقلال، وبعدين يرجع تاني علشان الحب والمودة، وهنا بيكون متحفز جدا عشان يدي حب أكتر بكتير من الأول بعد ما اتأكد من حريته واستقلاله. كل ما فهمتي ظاهرة الانسحاب عند الراجل دي هترتاحي وما تحاوليش تلاحقيه خالص في الوقت ده، لأن الراجل لو ما أخدش فرصته في الانسحاب مش هيلاقي الرغبة في الاقتراب. لسه للكلام بقية يا ست الكل. سلام، أشوفكم الحلقة اللي جاية.